هذا تبرع لاخوتنا اشياء المتضررين. بسيطة. هذه قاعد بمكتبكم يا 10. لازم اقل شيء 10. ايش قال لهم؟ قالوا 5 ولا 10؟ 50. اي شيء منها. مشهور. 10. 10. لا مازال. العمل. التبرع لاخواننا بالشيخ منصور. الله يعطيك العافية. واجب انساني. نحن جايين نتبرع لاخواننا بالشيخ مقصود المتضررين، نحن معاهم قلبا وغالبا. تبرع لأهالينا بالشيخ مقصود. دارين تبرعي بشيء؟ منو؟ بدهم يدفعون أرخص.